مسرح طبال على مول معروف. ليكي فرح، انا بعرف انه بالبيت عندي ما بترك صور بنت ظهرت معهم الا اذا البنت تعني لي شيء. يعني ما في اتقل مني. على اليمين، على اليمين، هلا المسرح على اليمين. ايه هون على اليمين مول معروف. الله معك. الله معك يا فروح. يسلموا. مرحبا. اهلا. كيفك؟ ناطر حدا بالمسرح؟ ايه انت؟ ايه. بتمثل شيء انت؟ ايه. انا كمان بمثل. دايما بتجي لهون؟ لا. ما شكلك من الحي. لا انا من جون. بعيدة هيدي لا؟ نير الشخص اللي ناطره يعني. طارق؟ ما هيك؟ والله كيف عرفت؟ ولو يا طارق. حكيته عني كمان بزيادة عن اللزوم. حبيبي انا ما عندي شيء غيرك بالحياة. هون انت. معلش انت بك شيء؟ شو عم بيعمل هيدا هون؟ احترم حالك خيي. ليك انت احترم حالك ووطي صوتك وطلع قدامك، okay؟ قلت لك ليه عم بتعلق؟ هول الصور إلهم سنتين، ما تعلق بقى، ما بدي اعيدها 100,000 مرة. سنتين؟ ايه سنتين. وشو عم يعمل هون هيدا؟ sorry بس ما شكله صار له سنتين ناطر على البيت. قبل ما اقوم ليك فاهم؟ عادي حبيبي لي شوي. حبيبي طلع قدامك، ما حدا عم يحكيك انت، روح طلع قدامك يا عادل. روح شوي على وضعك. انت روح حبيبي، طلع قدامك، ما عم بحكيك انت. طارق بشرفك. شو بكي؟ أول مرة بتشوفيه بسنتين؟ ايه. أول مرة؟ ايه. كيف ثاقبت؟ كيف ثاقبت أنا بكون هون وبيعرف اسمي كمان، من وين بتعرف اسمي؟ حكيتوا سوا؟ طارق عنك قبل بمرة، شو فرقت معك؟ please. تفضل. تفضل. مقدمة. بدها أكثر ما بدها هالقد. بدها أكثر من هيك. خلينا ما كثير ننطر على الدولة، حرام جاي من بعيد. يعطيك ألف عافية خيي. please طارق. تفضل ها، تفضل، كلها إلك مقدمة، اهتملي منيح فيها، إيه كذابة هيك منيحة، اهتملي منيح فيها. بيعجبوك هول. امك. شو اسمك هيدا؟ من وين جايبتي لي اياه هيدا؟ هيدا طارق؟ هيدا هو؟ ما تقولي ماني مغير، شفتيني كيف ما طرقته ولا كف. يعطيك العافية، شو عم تعمل هون؟ جاي تخرب لي بيتي؟ خرب لك بيتك، انت يلي طلعتي لفوق ولعبتي لي بعقليتي، شو بك عم تدفشي هلا؟ ياسمين انا ما جاي خانقك او شيء، انا جاي كرمال اشوفك اليوم. ياسمين ما تدفشي فيي. اشتقت لي ما هيك؟ اشتقت لي؟ ما شو قصتك؟ ما كان لازم اطلع. شرف ربك هيدا هو طارق يلي انت نقيتي لي اياه، شو قصتك؟ هو بيحترمني. يعني كثير، لانه هلا الاحترام يلي صار بتعرفي تنقيهم انت شكلك. ايه. شو رايك تتركي انت وياه؟ كل مخ لطيف نحن نتجوز. عم نحكي انت شو بك شي براسك؟ شو قصتك؟ عم بمزح، روقي على وضعك شوي. ايه okay ايه رقت على وضعي. ايه اصلا بعرف انك عم تمزح. ما تأمر علي، شو في؟ شو بك؟ ما كنت رح تقلي؟ شو؟ شو؟ ما كنت رح تقلي انك فالي؟ معقول اعرف من ابو علي؟ ما خبرتك انا بعد ما بعرف. رجعنا على الكذب؟ ايه ما بعرف. ايه ما بتعرف. ما بتعرف اذا فالي؟ عائلتي فلة، بس حسب بعرف اذا رحت معهم. okay اصلا احسن لك تفل تريحني منك. ما تخرين علي هيك. لا بدي اتخيل. انا جيت كرمال شوفك هلا ومش كرمال اتخانق. هيك يا ياسمين، ياسمين، ياسمين. بلكي احسن تفوق. شو؟ بلكي احسن تفوق. ياسمين، ياسمين. طيب بس اختي اللي بعمل منيح معك. سما.